طبعا تحية كبيرة للست مروش الزهيري، تقول انه مو غلط الانسان يفرفش، بس كل واحد يليق بعمره. ليش حبيبتي؟ ليش ايش بي عمري حبيبتي؟ 52 سنة، يعني شنو هو عمري؟ يعني حينتهي حبيبتي؟ اني لل90 سنة عمري هيجي وراح اظل شابة على عنادش، لانش غيورة. راح اظل شابة وروحي حلوة وجميلة وشاطرة. شنو انت بس دا تحچون على هذا الموضوع؟ شو ما تحچون على نجاحاتي وعلى شغلي وعلى تعبي وعلى محلي؟ لانكم ما تقدرون توصلون لهذا الشيء، مشان هيجي انتم غيرانين من هيجي الناس ناجحين، لانه فشله. وثانيا انت، اني كنت بعمرك 20 سنة كنت احرث احرث، لحد هسه اني احرث. انت و10 مثلك ما يوصلون لعندي. طبعا اكيد مع احتراماتي، اكو بنات بيجننون، ينحطون على الراس، وما اعتقد عقلياتهم مثلك، اكيد ناجحات وشطار. وحبيبتي احنا هنا ابطال، احنا اللي جينا قبل وبعدنا كلتنا بالغربه، اكو احسن مني واشطر مني. احنا ابطال لين قاومنا. انت شنو يعني؟ اني اتمناش تجين لهنا للغربه، تشتغلين شغلنا وتقاومين حياتنا، لا تبكين يوميا مثل البومه وكآبه. انت مع احتراماتي اذا تشتغلين يا مثلا بالدول العربية مو مثل هنا. هنا حياة صعبه. انت تقومين الساعة 12 تروحين للشغل، اني مريضه ما اجي اليوم. هنا أنا وين اكو شيء حبيبتي؟ دينامي ليش لل6 لل7 وماكو داعي بعد تقومين، خليك نايمة حتى تظلين هنا الدماغ كتشه، يعني مسكر، وانت ترادش مليون سنة لتوصلينا. يعني انت ما اعرف اني شو اجاوبكم، فروحي كملي نومك وطيري، لانه ايش جابك انت علينا ست مروشه؟ دروحي طيري يا مي، طيري طيري طيري.